اولا كنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنرحب بالجميع وحتى المشتركين الجدد اللي مازال ما فعلش الخوت الجرس يفعل الجرس وباش يوصلوا الجديد ديالي، وما ينساش يدير لي شي تعليق وشي abonné كتحفيز باش نزيدو نستمروا معكم. الناس اللي كيسولوني بشحال كتركب السيراميك والرخام، الخوت بالنسبة لشي مطبخ كنديروا اعاده الهيكله او اعاده الترميم ديال هذا المطبخ من جديد، ما كنخدموش ال mètre carré. ال mètre carré كنخدموا اللي عنده المساحة كبيره. اما مطبخ فيه مثلا واحد 25 متر، 25 متر carré او نقوموا بالتغليف ديال ال potager، هنا ما كنخدموش ال mètre carré. بكل صراحة كنخدموا داكشي forfait على حساب، كنعطيو واحد الثمن اللي هو مناسب ولينا والمول الدار او سميتو، وكنخدموا كنتوكلوا على الله وكنخدموا ليه وكنديروا ليه خدمة زوينة كما كتشوفوا. هذه الخدمة هذه كل حاجة كنعطيو داكشي ب les détails، كنشرحوا ليه هنا المسائل تكون بلاصة الثلاجه. المهم كنعطيو واحد الكروكي اللي كيكون مناسب لهذاك المطبخ وكنخدموا عليه باش كطلع الخدمة زوينة. حتى حنا كنبغيو نديرو شي حاجة اللي كتعجبنا باش نزيدو نستمروا، ال client كيشوفوا الخدمة كتعجبهم. ودائما كنحاول نحرص باش نصايب شي، كنحرص على الخدمة ديالي تطلع في احسن ما يرام. راكم كتشوفوا الخدمة داكشي تبارك الله نقيقي، وكنزيد شي حاجة اللي ما عندي بحال دابا هنايا بلاصة la plaque شي كيفاش درت ليها الزليج وصايبتها مزيان، خدمتها بطريقة زوينة. المهم وكنتمنى هاد la vidéo تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش بال partage. واللي بغى يصايب شي حاجة مرحبا، نخلي ليه الرقم ديالي نتواصل معاه من مدينة سلا، الرباط، قنيطره، تماره، حتى كازا ان شاء الله. المهم ونتواصلوا معكم. اللي بغى نخلي ليه الرقم ديالي، واللي بغى يتواصل معايا وبغى يسقسي على شي حاجة او يسول على شي حاجة ويستافد حتى هو مرحبا، ولكن ما ينساش يدير شي abonné، يدير شي تعليق. المهم نتمنى هاد la vidéo تنال الاعجاب.